سلوا أبا الألباني ما وظيفته هنالك حتى يعطى الكفالة وحتى يسمح له بالدخول. هذا قانون. ومهما كان من مسماه المهني الذي أخرجت له الكفالة على أساسه، فهذا الرجل وقع في التزوير، ووقع في الغش، ووقع في الكذب، ووقع في الخروج على ولي الأمر. يزور في أوراق رسمية، لأنه إذا استخرجت له الكفالة على أنه مثلا سائق لبعض سيارات المؤسسة، هو ليس بسائق له، هذا مستوطن في مصر، ومع ذلك فالكفالة على أنه عامل في المؤسسة، ومسماه المهني أنه سائق هناك. والأمر لا يعدو أن يكون تزويرا لتمرير المسألة لاستخراج الكفالة. هذا مسقط للعدالة، تزوير في أوراق رسمية، كذب، تدليس، غش، ادعاء، خروج على ولي الأمر. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ حسن. مرحبا. نعم يا أخي. أهلا بيك. ازيك شيخنا؟ ازي حضرتك؟ الله يبارك فيك. الله يحفظك. شيخنا مسألة يا شيخنا، يعني مسألة علمية بعد إذن حضرتك كده عايز أسأل حضرتك فيها. البعض يعني يقول إن الشخص إذا كان يعني معاه إقامة مثلا من المملكة العربية السعودية ولكنه يجلس في مصر، فده يكون يعني مزور، يعني ده في تزوير في الأوراق الرسمية، لأنه المفترض إن هو يقيم في المملكة، وإن ده يعتبر من الخروج على الحاكم. لا إذا كان صراحة به. نعم. مع إقامة يروح ويرجع، وفي ناس كتير كلام معروف. لا. يعني المهم إنك أنت تمشي على القوانين بتاعتها. يعني إحنا حتى يعني بعض الإخوة قال ما المشايخ يعني بيبقى معهم مثلا أحيانا إقامة لأنه هو جالس في مصر، بس بتيسر ليه دخول مثلا المملكة العربية السعودية للحج، للعمرة، لهذه الأمور. فهل بكده يكونوا يعني دول خوارج؟ يعني مثلا الشيخ اللي معاه إقامة في المملكة ولكنه مقيم في مصر يكون يعني من الخوارج أو خرج؟ لا يا أخي، لا، هم مصرحين يا أخي، بس مدة محدودة. أنت تقدر تخش هناك إذا نكون إقامتك ماشية، وتخرج بتصريح وتلقى تصريح الجواز مكتوب فيه جانب في السر ومش في السر. أنت خارج دخلت من الجواز يوم كذا، وتيجي تخش داخل يوم كذا يكتبون كده. يا أخي حاجة من دي. صحيح. وأظن فضيلتك يا شيخنا بعض المشايخ معهم الإقامة ديت أصلا، يعني مش في طبعا في ناس كتير مع إقامة وترجع. تمام. هو الصراحة يا شيخنا أنا يعني كنت عايز يعني أقول لحضرتك إن هو الشيخ رسلان هو اللي انتقد الشيخ هشام بالكلام دوت، يعني فأنا حبيت أستفسر من حضرتك، يعني هو بيقول إن الشيخ هشام خارجي لأنه الموضوع ده طويل وفيه حالات لسه. أنا بتكلم في النقطة دي يا شيخنا، في النقطة ديت، يعني هل في النقطة ديت يكون الشيخ رسلان مصيب؟ يعني الشيخ رسلان غير يخطئ ويصيب يا أخي. يخطئ ويصيب. يعني الشيخ رسلان كل 100% لا، أنت 100% لا. أنا حتى بلغنا من حضرتك يعني أتيت بنصيحة يعني من الشيخ ربيع يعني بالإصلاح يعني بين أهل السنة. نشوف الموضوع عنه ونعمل نتحقق. وإذا كان في خطأ ننصح، إذا كان في خطأ ما هو خالف الأصول الشرعية والحالات الموجودة ننصح. نعم يا شيخ. اللهم صل وسلم. عندي شغل بس عندي شغل خارج الآن إن شاء الله. طيب يا شيخنا، يعني هو آخر سؤال بعد إذن حضرتك وإن شاء الله يعني نتكلم. يعني هي برضو مسألة بقى المصارى، يعني مسألة بقى إن الشيخ هشام قطبي وممول من القطبيين وكذا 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 وكذا. والله فضيلتك يا شيخنا تعرف هذا الكلام عن الشيخ هشام؟ يعني ما بتنسى الكلام كده خط، لا ده موضوع طويل. فإن شاء الله تنشأ في إصلاح هذا الدين على أساس للثوابت وعدم تفريع الموضوع إلى أشياء ليست عندنا دليل عليها، لأنها دليل منه في الدين نقول ما عندناش دليل ما يمكنش. القاعدة العامة بتاعت أهل السنة. الله المستعان.
نعم يا شيخنا بارك الله فيك. احنا نتمنى على حضرتك يعني يا شيخنا تطالع كل الامور يعني بنفسك. انا ما بسكتش، ما احنا عايزين ايه؟ احنا عايزين نشخص ونصحح، لان في اشياء يعني منشوره يا شيخنا، في اشياء منشوره يعني في اشياء منشوره فيها مخالفات يعني كبيره، وطبعا اتهامات مثلا من الطرفين، وفي مخالفات يعني الصراحه موجوده. كل ده ما يجيش سطحي كده. نعم؟ ما يجيش كلام سطحي كده، لا. ما يجيش كلام سطحي. جذور، موضوع جذور. الله المستعان. ماشي. والله ما جزاك الله. السلام عليكم.